حبايب قلبي شوفوا احفظوا هالاسم، معمار سنان كافيه. okay، بتعرفوا معمار سنان اللي هو معمر القصص الاثرية والعثمانيه من جوامع من غيره. هيدي احلى مكان بسليمانيه، اعلى مكان. بس بدي اطلع على التراس اللي هو صيفي طبعا، بس لفرجيكم ال view. هيدا جامع سليمانيه، شوفوا شوفوا شوفوا، هيدا كله هون بيكون التراس مخيف. ليكوا ال view، هيدي قعدته هون تحت، ليكوا شو كاشفة كل البوسفور. هونيك جالاتا Tower، هي بوسفور، هيدا الجامع الجديد امينونو، شاملجا Tower، هون جالاتا Port، الدنيا كلها هون، الدنيا كلها. هيدا جامع سليمانية، هيدي كلها الكافيات اللي هونيك هي كافيات السليمانية اللي بتجوا انتو عليها مشهورة، وهيدي وحدة منهم مثلا. هون الأعلى، يعني هيدي top of the top يعني بال view. منا اكلس كافيه بسليمانية، بس هي ال top، يعني عن جد شيء مخيف، شيء مخيف. wow ما شاء الله، شيء كتير حلو. سجلوا هيدا عندكم وتعوا زوروه. بس رجعت نزلت لتحت، بس هيك كم شغله بتشدني. وانا على فكرة انا مع حبيب قلبي جميل، يعني هذا الانسان الغالي. في قصص جاية انا وياه لجميل كتير ان شاء الله. اخ يا جميل، كم انت جميل. هو هون يعني متواضع لذيذ مثل ما قلت لكم، وبرا القعدة الحلوة وال view. بس هيدا هو معمار سنان، شفتوا؟ هيدا هو، يعني هيدا هو معمار سنان. كنا قاعدين هون قعدة دافية أنا وجميل، يعني ما قعدنا برا على التراس، مع إنه كان في كتير أجانب برا على التراس وسواح. يعني هيدا جالاتا Tower. هلا görüşürüz. قرب العب مش عم بفيدنا أنا ومنكوش.